Les prix كيما نقولوا الثمن ولا فيه سمساره، طاح ال prix حتى ولا بسومه ماشي symbolique، فيها ناقص بزاف. يكون التسعيره موحده. وكي نقول سجل تجاري، اليوم القانون المالي 2020 تعبنا. وان ما عندناش سعر موحد، ان كل واحد يغني بسوم، ما عندناش سعر موحد. الاسعار ولات البرملي ما عادش عندها قيمة من الاسعار. السعر تاع البرملي عاد متدني جدا. promotion هذه مليون ونص، مليون 400. كل candidat حاكم ال dossier تحته، يقول لك شحال تحسب لي ال dossier؟ يقول له نحسب لك 2 ملايين. ولا لا، قلت ب 18، ومن بعد يروح حتى يلقى ب 15، يقول له اي اروح 15، يا ربي يمدلوش 6 سوايع، 5 سوايع ويعقبوا. كاين تنافس غير شريف فيما يخص الاسعار، يعني كل واحد يحبط les prix، ولاو هذو les promotions نشوفوهم في فيسبوك، في les promotions et cetera. فيسبوك عاد يحطوا promotion. وعندنا المشاكل تاع les promotions تاع les auto-écoles، ولاو دوكا كيديروا promotion في رخصه السياقه وفي ال permis. رخصه السياقه هذه حياته في اللعب، حياته ما كاش من هذه promotion ال permis تاع مليون، مليون ونص. بحب يقول استاذ كريم، تسمى الناس ولا المترشحين دوكا راهم يخيروا ال prix على حسب la qualité. Voilà، ما يخيروش la qualité، يخيروا ال prix. ال prix moins cher. Moins cher يروح عنده. ال permis هذا ما فيهش promotion. Permis رخصه السياقه يعقبها خطره في حياته، وحياته في اللعب وحياه الناس، و normalement ما كاش promotion هذه. Normalement غير فات اللي عنده promotion بلي ما يحش حتى له سوايعو، ماشي راح يعلمو كما يلزم الحال، راح يفورمي حاجة خفيفة ويقول له رحت.